هنا، شوف هنا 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 كنفطر ودخلتي عليا وضربتيني بالمقراج، قلتي لي غنخلصوا لك، خلصتيه ليا وتتمرمتني لهيه. ربي حنا جوج والله والله ثالث. وشوف راه دابا تشوف، راه شوف هادو راه ما حاضرين لك، ولكن الله اللي حاضر، انا الله اللي حاضر اللي بغيت ياخذ فيك الحق. الا تعديت عليك وظلمتك ياخذ فيا الحق، وانا كنطلب الله تبارك وتعالى وهاد الوجه اللي حاضرين. الا ظلمتك اودي وقلتي لي وقلت لك ضربتيني ما ضربتينيش، انا بغيت ربي يعطيني العمى ما نشوفش. انت ضربتيني وحلفتي في المصحف الكريم، انا خليت لك الله تبارك وتعالى كما عذبتيني وعذبتي هاد المحل، هاد البلاصة والديه. هنا فين تدير الدخان، هنا فين درتي النحل، راه القايد هذاك اللي مشى راه جا صيفط المقدمة وسعد القايد اللي مشى داك القايد الى غادي يخرج هاد الفيديو، وقدمت لك الله القايد اللي مشى، وماشي انت اللي قلتي لي غادي نعطيك وجدتي 100,000 ريال، قلتي لي حيد هذاك النحل، وماشي امي مسكينه شاده الفراش ودايره لي couche وتيدير عليه الدخان ديال الامازير وتيجي الوالدة مسكينه وعام ما عمر دخل عند جداه وتا قالت لي اجي غنشوفك والله ما شافها. وعطيتك الله تبارك وتعالى. راه هنا فين يسدوا عليا البهايم، وانا كنشطب ليهم وتنسد سميتو الباب باش ما يدخلوش ليا البهايم. واسمعوا لي يا اللي كيجيو عندي ملي كنتبي، وهذا راه صور البهايم عباد الله، راه كان هنا، ها هو صورت البهايم ايوب. وما النهار اللي خرج البهايم هنا قالت لي يا مو راه غادي نرفع عليك وما التريبات حتى في الزنزال. وعباد الله وما التريبات هاد الدار في الزنزال. وعباد الله وهنا فين عباد الله قابلت امي، وهادو اللي ريبوا لي المحل ديالي وراه لقاوني هنا، وهنا فين تزاد وهنا فين كبرت، والنهار اللي فرقوا كلشي الدار وراه المحل ديالي هذا اللي شديت، وعطاوني الحقي في الارض وداوه ليا، وعطاوني الحقي في النت وداوه ليا. وعباد الله شوف المحل ديالي فين هما حوايجي يا عباد الله. وقالوا لك عباد الله هذا اللي كيسبخكم، قال لك سميتو راه انا عندي المخزن في جيبي، قال لك سيري عند المالك راه شوف هرس ليا حتى سميتو حتى البوله هرسها. واش عباد الله شتا اللي غادي تهرس البوله؟ وعباد الله وعتقوا لي السلطة، وعتقوا لي اش هاد الظلم، واش هاد الظلم عباد الله. واك عباد الله وفين هو حوايجي يا عباد الله. ودايرين الكاميرات ما كاينش شي واحد اللي غادي يوصل هنا، وما كاين هنا غير هو وامو وباه وهو، وما كاين حتى شي واحد هنا الا هما. وعباد الله فين هو حوايجي يا عباد الله، وفين هو جلالبي، وفين هما الحصير ديالي، وفين هما الماعن ديالي، وعباد الله فين هما الصباط ديالي. وعباد الله وك وك عباد الله، وك وك عباد الله عتقوا الروح، وك وك عباد الله، وك وك عباد الله فين هما حوايجي، وفين هما حوايجي، فين هما الصباط ديالي، وفين هما الماعن ديالي. وعباد الله وعباد الله شوف عباد الله كلشي الحوايج ديالي مشاو. وعباد الله وك وك عباد الله فين هو هاد السلطة اللي قال لك هو راه دار السلطة في جيبو. قول لي الشريفة دابا الله يجازيك بخير بشوية باش نفهموا اش من الحوايج علاش كتهضري واشنو والحوايج ديالي الصباط ديالي راه الفاليزه اللي حطيت هنا ديال الحوايج. دابا واش هادشي هذا ما تكونش الشتا اللي هدماتو؟ لا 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 ما رداتوش الشتا، راه عندي ديك الضربة اللي ضربها قبل ما تكون الشتا اللي جت جدارميه صوروها، راه عندي. وهنا شكون اللي مجاور معاك هنا؟ هو شكون؟ هو اللي دار فيه النحل ديالو تم، وهو اللي دار فيه سميتو ديالو ودار ليه الباب. شتي الباب اللي فاش لا، ولكن كون بي يهدم لك هنا كون راه دات هنايا، يعني هنايا تيبان لي انا هدماتو غير شي شتا ولا شي حاجة. شوف الله يرحم والديك، شوف ايوب كنسمع راه جت جدارميه اللي تقب هنا، تقب لك هنايا. اييه راه عندي في المحضره، راه عندي في المحضره. عرفتي علاش تنقول لك هكا؟ باش ما نكونوش تنظلموا شوف شي لا ما واحد. ظلمتي حتى شي واحد. باش ما انا الشتا اللي غادي تهز لي حوايجي دابا. دابا حتى الحوايج تاعك مهزوزين هنا. ايه. هكذا. ها فينا هما حوايجي؟ فينا هما حوايجي؟ والجدرميه فاش جاو عندك هنا صوروا الحوايج. جدرميه صوروا البيت، ما فيها ما عليها الا هذيك التقبه اللي دار. صافي. دابا قولي انت هنا اش من قيادة هذه واش من جماعة؟ جماعة سيدي غانم والقيادة بيزداد. جماعة القيادة الجماعة سيدي غانم والقيادة بيزداد. جماعة سيدي غانم. سيدي غانم والقيادة بيزداد. بيزداد. دابا قولي يا الشريفة فينا هو بعدا؟ دابا اسمعي لي. كاين الشاكوش ديالي راه فيه الورقة يدوم لي. اسمعي لي فينا هو الشريفة. الشاكوش ديالها؟ دابا غير بشوية عليك. راه ما كاين ثقة. ما تخافي حتى شي حاجة. لا راه ماشي انت ولا هذه. دابا شوفي نقول لك واحد الحاجة، دابا شحال انت ما جيتي لهاد الدار؟ انا دابا راه غادي نقول لك تنجي له حتى كيتعرض ليا. لا شحال ما جيتي للدار؟ وراه دابا راه جيت ويتعرض ليا. دابا لا فاش كاينين معاك ما انا عرفتك ما حتى واحد. انا ما شوف اجي نقول لك علاه انتم غادي يتعرض لكم. علاه النهار اللي جيت مع جدرميه راه كيبانوا الا كان جدرميه الا كاين سميتي ما راه دابا واش هاد الدار اللي كاينين فيها دارك انت؟ انا بيتي هادي. هذا بيتك. ايه بيتي وكلشي هنايا، المحل ديالي استقريت فيه، قابلت فيه الوالدة هنا فين ماتت الوالدة، هنا فين ماتت راه هما سادين عليا، راه ما كنتيش عندي سادين عليا، ماشي هنا فين صورتي، ماشي هنا فين صورتيني يا ايوب. صورتك واحد ها؟ شي 3 سنين دابا. ايه ماشي هنا فين صورتي، ها فين جلست انا. اش كي كان هذا البيت؟ كان عندك فين فراش. علاش نقول لك علاش ما هدمها الزنزال؟ اشنو اللي قوي، واش الزنزال ولا الشتا؟ واش هاد الناس عمرك درتي فيهم شي شكاية؟ انا الف الف شكاية، نهار اللي جات الشكاية عند اللي درت فاس فيه اللي تسيفوا عليا، هذا قال لي وسير دير الشكاية عند العامل، اما درت الشكاية للعامل جات القيادة وقال لي راه الملك اللي بقى لك سير عنده، اما راه انا شوف قال لي هذا ما تصور مني وحتى حاجة. شحال عندك من خدام انت؟ انا كاينين تما هو اللي استغلاه، راه غادي لا يكون شحال عندك في الحق ديالك؟ خمسة د الخدامة اللي كاين في الجنسيله هو اللي مستغليه. ويا التلامنت واش كتصورني يا وليدي؟ تيصور. ويا التلامنت راه شاهدتكم بالله واشهدوا بالحق، واش ابراهيم ماشي هو وولده اللي مستغلي سنين هذا؟ لا اللوز ديالي لا الزيت لا ركان لا لا النار ما عمرني شفتو، هو اللي مستغلي سنين وانا رهنت ليه هاد الارض وحيد الرهن ودار فيه السلف واستغلاه 24 عام وما دار فيه الغلة. اجي نقول لك راه كاين خويا سعيد، راه كاينين الناس عباد الله اللي كيعرفوني، راه هو اللي عطيتو الملك ديالي ومستغليه ما بغاش يخرج ليا منه. دابا الناس تاع هاد المنطقة عارفين بانه وعارفيني الارض ديالك. اييه. عارفينها. اييه راه عارفين ويفرقوا، ها ديالو هو داك خويا اللي في الدار البيضاء، ها هو هنا، ها ديال خويا اللي في اكادير، ها هو بنا في دارو، هذاك سميتو كله فرقوه. ملي قالت لي امي علاش ما عيطتوش لا سميتو باقي في هذاك بات هذاك اللي في اكادير، بات هذاك اللي لاحني في اليوتيوب بينا وانا مستيه ديك الساعة باقي كاين، هما اللي فرقوا داك الشيء. قالت لي دابا امي انت فاش كتهضري على حقك تيقول لك وكان وانا اجي نقول لك راه ما قالوا لي مستيه تا قلت لي خرج ليا من ديالي، ها سميتو هذاك. صافي كملي لينا راه شفت هذاك. وقلت لك لا راه غادي باقي ما شفتي ذاك السلف، باقي ما شفتي راه مازال غادي. دابا انت كنتي راه هنا ورجعوك سلف، درتي لهم سلف. اييه ما بغاش، مازال ليه لا التاريخ لا والو، غادي نديك حتى لعند العاد اللي فوسخ لينا ودا الفلوس هو ونسيب ديالو، حيت هذاك النسيب ديالو كيعرف القناة وداني لهذاك. قلت له يلاه نمشيو عند العاد اللي كتب لينا في الحد، قال لي المهم لا. السلطات ديال القيادة وشوف ديال بيزداد. ديال بيزداد ايه. ليكم شوف. الخط شوف مع هاد السيدة شوف هادي. شوف عباد الله. وتكملوا شوف معاها. عباد الله راه شاف دخل عندي القيد وسعدات القيد وشاهدتك بالله نهار اللي جيتي عندي وسعدات الخليفة والمقدم والناس ديال الدوار راه جيتوا معايا وقدمت لكم الله تبارك وتعالى والخليفة والقيد وشاهدتك بالله راه دخلوا حتى لهنا. علاش ما تبيعيه هنايا وتمشي لبلاصه اخرى؟ 100,000 ريال غادي نبيع ليه الدجاجة. شكون اللي عطاك 100,000؟ هو قدام القايد قال لي سير المجنونة سير قدام القايد. قدام شهادتك بالله عطاوك القيمة. خمسة د الخدامة فيهم 100,000. و100,000 هنا و100,000 لهي. هذاك الارض كاع ما جبدوه، ما جبدوش هذاك الارض، ما جبدوش. دابا انت القايد. الرسالة تاعك لمن بغيتي توصلها؟ الرسالة ديالتي تنوصلها لسيدنا وهاد السلطة اللي تيشوفوا فيا الظلم، وانا كنعس الزنقه، كنبيع كلينيكس. الا عندي باش نخلص البيت راه نعس في البيت، الا ما عنديش كنعس في الزنقه. عباد الله، راه صورات لي الجمعية جات حتى لهنايا. واش تقول بالله الجمعية اللي جيتو معايا، واش شفتوا هاد المحل واش هكا داير؟ واش ما حطيت فيها عباد الله الحوايج ديالي؟ وكوكا عباد الله، وكوكا عباد الله. صافي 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 صافي، غيكون خير ان شاء الله، يكون خير. يرد لي الحوايج ديالي اللي داو من هنا. يكون خير.